تصيري تدعي لي كل ما تنقري كوسة، لانه انا الطريقة اللي بنقر فيها كوسة غير. هلا بعرف انت ما كثير بتعرفي تنقري كوسة، بجيبهم منقورين خالصين. اها هلا شوفي ايش بده يصير. هلا هني بالعادة العالم بينقروا بالمنقره، بس انا امي علمتني انه هي ما لها عوزه. انت بشو بتنقري؟ بقفل ملعقة. قفل معلقه؟ قاعد تضحك، كوسة ملك تنقر بايدها هي. ليك شوفي بتعمليها هيك square، بعدين بتطلعيها عمهلك. انت عشان عم تبزق؟ النبريش وسخ. بتصيري بتعمليها هيك ليك. ما تكون بدك تقرقي. لا خشبة فيه. ايه لكن لا والله بدي ادخن. نعم؟ بدي ادخن. عادل شو بك ارجيلي. بس طوالت. ليك ما اشتغل. فاي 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 فاي. عمهلك. شو هيدا؟ فحم؟ فحم. شو مزبوط بدك تقرقي؟ ما بيأثر. برافو. هلا فوتي لجوا واعمليها هيك. شيل شيل. ليش ليش لا؟ لا الله معك، الله معك، روحي وين جايب فحم؟ بحد شو عم بتأرجل مزبوط؟ طلعي. ايه عم ارجل مزبوط يا عادل، شو بك فاهم يا زلمة؟ ليش اخذته للزلمه صار لي ساعتين؟ في عنا عالم معقول تأرجل بالبيت؟ بعدين من انت بتأرجل انت هون؟ هلا بدي ارجل. ما فيك تأرجل. لا بدي ارجل. لا كل شيء ممنوع بهذا البيت، خي شو هالبيت هذا؟ خي ما فيك تأرجل بالبيت. بطلت تنطق يا زلمة، روح لعن. مين بطل ينطق؟ انا بطلت انطق؟ ليش انت مين طايقك اصلا؟ يا شباب روقوا، يا شباب، يا شباب. انت ليكي بدك تضلك عم تنقري كوسة كل ليك ليك اهلك هيلدا ما عليها. عم راضيها اللي بدها اياه بعمله. هلا بنقر كوسة بنقر كوسة، بس مهم ترضى علي. فرجي فرجي ملا تلميذه عندي ليك عادل. ايه؟ انت بعدين ايش زعجك؟ عنا نعمل عشاء. تفضل تفضل اقعد هيلدا. مش رح ناكل كوسة اكيد، رح ناكل سمك. عم بشتغل ببلاش وتركي مع رز. okay عادي، بس بدي فرجيك. وين الفحمه؟ هيدا شغلي. هيدا شغلي؟ والله ليك ولا شيء ما اول وحده فزرتها بس الثانية ما انفزرت. سامحتك على الوقعة. طيب انت بدك تضلك شيل الكوسيات، تعالي معنا، ما بيصير لك شيء يا عادل. خليني لا هاي من هون، منين جايب الارجيله؟ بدي افهم. ما فيك تحكي شيء بيته. وحياة الله بقى انت رح تجنن، رح تجيب لي السكر. تفضلوا اقعدوا مثل اولاد الصغار، ضل وراكم. الله الله لا يسخر عبد العابد. لحظة بس، هيدي كيف بدها تفهمها هيلدا هي؟ خلص قطعت. لا انت فهمتيها شو قال؟ لا. فسر لها اياها بالانجليزي. فسر لها اياها بالانجليزي. سمعها مرة ما بعرف. شو هي الجملة؟ God don't let people judge people. Go, yeah. ما فيها شيء مزبوط الا God. ليك بس شو هي بالعربي؟ الله لا يسخر عابد لعابد. الله لا يسخر عابد لعبد. يعني انه ما يكون بدك شيء من عابد وانت عابد. كلنا بنعبد الله بالنهاية، والله يخليك ما تسالني عشان ماني عارفين شو بالمثل.